بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. لله تكبير، نرى تكبير. الله يرضى عليك، الله يفتح عليك، ما شاء الله، جميل، أحسنت أحسنت. فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ما شاء الله ما شاء الله، جزاك الله يا عزيز. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. لله تكبير، لله تكبير، ما شاء الله، جميل، أحسن. الله يرضى عليك، الله يفتح عليك. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها
مريم. ما شاء الله ما شاء الله، نور الله. لله تكبير، لله تكبير. أحسنت، جميل، الله يرضى عليك. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. ما شاء الله ما شاء الله. لله تكبير، الله أكبر. نعرة تكبير، الله أكبر. لله تكبير، الله أكبر. ما شاء الله، جميل، أحسنت. اللهم اغفر أباك وأمك. ما شاء الله. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا